عليكم اخواتي الصالحين. بغيت نتكلم اليوم على اللي كيجرح الناس بزاف، يعني بحال الزجاج الا تفرقع يعني غادي يتفرقع على الارض، ولا الارض الا تمشى عليه شي واحد ولا شي وحده غادي تجرح، يعني الا تهرس شي حاجة صعيب باش يتجبر، بحال الزجاج صعيب باش يتجبر بحال شي كاس. يعني هكاك باش كنقول لكم ما تجرحوش الناس، وهادوك الناس عاود اللي تجرحوا يعرفوا شنو كيديروا. كاينين بعض الناس يعني اللي مجروحين بزاف ولكن كيديروا الافعال الشياطين، راه ما غاديش يدوم ليهم هذاك الحال. خصهم يعرفوا شنو كيديروا، خصهم يعرفوا شنو كيديروا، خصهم يعرفوا العقل ديالهم، يوزنوا العقل، يعرفوا الصح من الغلط، يعرفوا شنو كيديروا. لحقاش الا بنادم خايب حتى واحد ما غادي يبقى معاه، بنادم الخايب حتى واحد ما غادي يبقى معاه، لافعال ديالو.